النفوس القوية لا تعرف اليأس. الإنسان دون أمل كنبات دون ماء، والإنسان دون ابتسامة كوردة دون رائحة، إنه دون حب كغابة احترق شجرها. إذا أردت أن تعيش سعيدا انزع الحقد من قلبك. لنسعد أيامنا بالابتسامة بدلا أن نملأها بالدموع. ما أجمل أن يبكي الإنسان والبسمة على شفتيه، وأن يضحك والدمعة في عينيه. بين السعادة والكراهية خيط من دخان قد ينقطع بنسمة هواء. الابتسامة هي اللغة التي لا تحتاج إلى ترجمة. ابتسم، فلست أنت الوحيد الذي لسعته الأيام. لن تغرق سفينة الحياة في بحر من اليأس طالما هناك مجد اسمه الأمل. يموت الإنسان حينما يفقد قدرته على التمني، لا حينما يفتقد قدرته على التنفس. من يعرف باب الأمل لا يعرف كلمة مستحيل. قد تتحمل الألم ساعات لكن لا ترضى باليأس لحظة. ابتسم، فإن كل شخص تقابله يحمل أعباء كثيرة.